خبر مفرح وخبر غير مفرح مع الأسف الشديد. خبر المفرح هي أن الدفعة ديال شهر 2026 طلعت من ديال الدعم. كذلك غادي تعرفوا أخبار مفرحة فوقاش غادي يكون في الحسابات البنكية، ولكن كاين خبر غير مفرح غادي يخلي بزاف ديال الناس ما غاديش يستافدوا من الدفعة ديال شهر 6 2026. كيفاش وعلاش وشنو هو السبب؟ هادشي اللي غادي نتعرفوا عليه في هذا الفيديو هذا. فلذلك بلا ما نطول عليكم، كما العاده وكما القاعده، بغيت الماكسيمو ديال البارطاج باش تعم الفائده، والدال على الخير كفاعله كما قال عليه افضل الصلاه والسلام. بارطاجي الفيديو، كمل معايا الفيديو حتى النهايه. بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه وسلم. خوتي السلام عليكم، تبارك الله عليكم، تحيه طيبه للجميع، وكنتمنى من الله عز وجل هذا الفيديو هذا يلقاكم وانتم في افضل الاحوال. المهم اخوتي، قلنا كاينه اخبار مفرحه واخبار غير مفرحه. اول حاجه اخوتي غادي نبداو بالاخبار المفرحه. غادي نبداو بواحد الخبر اللي هو مفرح جدا. واخيرا الدفعه ديال شهر 6 2026 طلعت في منصه ديال الدعم. دابا الدفعه ديال شهر 6 كاينه في منصه ديال الدعم عند جميع الناس، سواء اللي غتبقى لهم الدفعه معلقه او الناس اللي غادي يستافدوا منها في هذا الشهر هذا. المهم الناس اللي عندهم الدفعه معلقه بانت لهم يوم الاربعاء، وعندهم الدفعه يعني معلقه بسبب اما الديون ديال واجبات الاشتراك ديال التغطيه الصحيه عام الشامل، او لا عدم استغلال البيانات البنكيه. اما اليوم اللي هو يوم الجمعه بانت عند جميع الناس اللي غادي يستافدوا، وعطيناهم تم ارساله الى مؤسستكم البنكيه. غادي ننتقلوا الخبر المفرح الاخر. فوقاش غادي تكون الدفعه هذه في الحسابات البنكيه بالضبط؟ هاد الجواب على هذا السؤال هذا غادي نخليه في الاخر ديال الفيديو، لانني غادي ننتقل بكم الى الاخبار الغير المفرحه. مع الاسف الشديد اخوتي، بزاف ديال الناس ما غاديش يستافدوا من الدفعه ديال شهر 6. علاش؟ شنو هو السبب؟ مع الاسف الشديد دائما كنتكلم معكم فيديوهات كنقول لكم اخوتي الله يجازيكم بالخير، وانا كنعمل فيديو كنتكلم يعني في 15 الشهر كنعمل لكم فيديو كنقول لكم ها شنو خصكم تعملوا. خصكم تدخلوا للسجل الوطني للسكان، السجل الاجتماعي الموحد، منصه ديال الدعم. علاش غادي تدخل تماك؟ دائما كتطالع على الحسابات ديالك، خصوصا السجل الاجتماعي الموحد ومنصه ديال الدعم. اما السجل الوطني للسكان بلا ما تدخل له ماشي مشكله. جوج ديال المنصات خصك ضروري كل شهر، يعني في النص ديال الشهر تدخل تشوفهم على الاقل 15 يوم 15 يوم، تشوف يعني الحسابات ديالك وتشوف المعلومات ديالك وتشوف المؤشر ديالك وتشوف الدعم ديالك واش باقي مقبول ولا لا. ولكن اخوتي مع الاسف الشديد لا حياة لمن تنادي. الناس كتسمع الكلام كيقول لهم عقلهم هذا الشيء هذا غير كذب، او لا انا كندوز بهم الوقت. ولكن انا كنتكلم عن الواقع. انا كنقول لكم اخوتي خصكم تردوا بالكم، لان هذا الدعم هذا يعني واحد المساله حساسه جدا. يعني خصك دائما تخاف على الدعم. عندك يطلع المؤشر، عندك يتصرفض لي الدعم، عندك يوقع لي شي مشكل، يعني بزاف الامور خصك تكون كتوقعها في الدعم الاجتماعي المباشر. المهم اخوتي مع الاسف الشديد بزاف ديال الناس الان جبروا الدفعه ديالهم معلقه. علاش معلقه؟ لان المؤشر يطلع لهم وما ردوش بال، ودابا خصهم يتسجلوا في ام الشامل، ومع الاسف الشديد غيجبروا عليهم ديون. لان بزاف ديال الناس كيطلع لهم المؤشر، بقى كيستافدوا بعض الشهور، ولكن الان وقفوا لهم الدعم او لا الدفعه ديالهم بقات معلقه في المنصه ديال الدعم، وما يمكن لهمش يستافدوا يتسجلوا في ام الشامل ويخلصوا دوك الشهور اللي عليهم ديال الديون، عادي يمكن لهم يستافدوا. كذلك بزاف ديال الناس اخوتي توقف لهم الدعم او الدفعه ديالهم غادي تبقى معلقه، لان الابناء ديالهم اما وصلوا السن ديال 5 سنوات، او لكن الناس اللي عندهم ابناء وصلوا لسن 16 سنه وكخصهم ضروري يعملوا الابناء ديالهم بطاقه ديال لاكارت، عادي يمكن لهم يعملوا تسهيل المعلومات باش الدعم يتطلق لهم. كذلك اخوتي كاين الناس اللي هما يعني اما تصرح بهم في الضمان الاجتماعي، وكما كتعرفوا دابا الان يعني القانون ديال التصريح في الضمان الاجتماعي باقي ما تفعلش وباقي ما بداوش به العمل. فبزاف ديال الناس دابا توقف لهم الدعم بسبب التصريح في الضمان الاجتماعي. كذلك بزاف ديال الناس طلع لهم المؤشر
فوق 9.74 والدعم ديالهم كيعطيهم مرفوض. يعني هاد الناس هادو ما يمكنلهمش يستافدوا الا اذا هبطوا المؤشر يعني انتحت، اما اقل من 9.32 او لا فوق 9.32 ويتسجلوا في امو الشامل ويخلصوا واجبات الاشتراك ديال امو عاد يمكن لهم يستافدوا. فكاينه بزاف ديال الناس تفاجئوا في هاد الدفعه ديال شهر 6، وهادشي هذا ماشي جديد، يعني كل شهر كيوقع هادشي هذا. كل شهر الناس كيتوقف لهم الدعم، كيطلع لهم المؤشر، كيظهروا عندهم مشاكل. فهذا الدعم هذا كما كنقول لكم اخوتي خصكم يعني تعملوا حسابكم وتراقبوا المعلومات ديالكم قبل ما يتوقفكم الدعم. المهم اخوتي غادي ننتقلوا للخبر اللي كتنتظروه الان، هي فوقاش باذن الله عز وجل غيتم صرف الدفعه ديال شهر 6 الى الحسابات البنكيه. المهم اخوتي هذه المعلومه هذه رسميه، معلومه كما كنقولوا بلاستيكه ديالها. ان شاء الله الدفعه ديال شهر 6 2026 غيتم الصرف ديالها الى الحسابات البنكيه ابتداء من يوم الاثنين اللي غيكون ان شاء الله 29 في يونيو 2026، يعني ابتداء من نهار الثاني اللي ماجي غتكون الدفعه ديالكم في الحسابات البنكيه، وغادي تبان تدريجيا، يعني ماشي غتبان في دقه واحده. تقدر الناس اللي غتبان لهم في الصباح، كاينه اللي في نص النهار، كاينه اللي في العشيه، كاينه اللي في الليل، وكاينه اللي غتبان له الدفعه ديالو حتى النهار الثلاثاء. المهم اخوتي هادشي اللي كاين في هذا الفيديو هذا، فكنتمنى تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو. فاذا استفدتوا معايا ما تنساونيش بواحد اللايك وشقليه، خلوا لي الاراء والتعليقات ديالكم تحت في الكومنتير. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.